مرحبا بكم في ريمايند. اليوم راح نعيشوا حكاية جديدة وشخصية جديدة. اليوم الرحلة تاعنا تبدأ من الأندلس، بلاد الحضارات الإسلامية منذ الخلافة الراشدة. الشخصية اللي نحكوا عليها اليوم هي شعيب بن حسن الأنصاري، الملقب بسيدي بومدين، اللي كان باحث وكاتب وشاعر ومؤسس واحدة من أهم مدارس التصوف في بلاد المغرب العربي والأندلس. زاد عام 1126 في عائلة من أصل عربي في قنطيانة ولا كونتيانا قرب إشبيلية. تعلم الأساسيات هناك ثم انتقل إلى فاس، لأن ظروفه في الأندلس لم تكن تساعدها على طلب العلم. هو كان راعي غنم، والإخوة تاعو نادرا ما يخلوه يشارك في حلقات الذكر لوجوب اعتناؤه بالمواشي، فانتقل إلى فاس باش يزيد يتعلم أساسيات الدين والفقه وعلم الحديث من العلماء والزهاد اللي كانوا تم. بعدها سيدي بومدين قرر أن يحج البيت، وفي الرحلة ديالو إلى المشرق التقى العديد من العلماء والزهاد، من بين أهمهم عبد القادر الجيلاني اللي رانا رايحين نحكيو عليه في حلقات قادمة. بعدها قرر الرجوع لإفريقيا واستوطن في الشرق الجزائري، تحديدا في مدينة بجاية اللي قلوب اللي كمضى فيها أطول مدة في حياته. تماك شاع الاسم ديالو وأقام مسجد باش يعلم فيه، وبدأ ينشر الطريقة ديالو والعلم ديالو بين الناس. وتماك تاني أنجب ولده اللي سماه مدين، لذلك سمي بأبي مدين. والآن نكونوا لحقنا لأهم مرحلة من حياة الشخصية تاع اليوم. بزاف ما بالهمش باللي الشيخ بومدين شارك في معركة حطين مع صلاح الدين الأيوبي لتحرير القدس من الحملات والحروب الصليبية. بعد ما سمع الشيخ بومدين نداء صلاح الدين الأيوبي للأمة المسلمة باش يشاركوا معاه في فلسطين ضد الحملات الصليبية، انطلق الشيخ بومدين من مدينة بجاية إلى فلسطين، ومعاه 1000 فارس، منهم جزائريين تونسيين ومغربيين، أغلبهم حجاج علماء. وهناك قطعت يد الشيخ بومدين ودفنها في الأراضي الفلسطينية. وبعد تحرير بيت المقدس استقر الكثير منهم في القدس، فقدم صلاح الدين الأيوبي المساكن المحيطة بحائط البوراق لهم، ومنذ ذلك الحين عرف الحي من مدينة القدس باسم حارة المغاربة، اللي كانت وقف للمسلمين حتى استولى عليه الاحتلال الإسرائيلي. بعد العودة ديالو للجزائر يقال أن سيدي بومدين رجع لبجاية، بعدها قرر الانتقال لتلمسان وتوفى هناك في 1198. لذلك مدينة تلمسان تلقب بمدينة الشيخ بومدين. كاين الضريح ديالو هناك، وكاين حتى مسجد مسمى باسمه اللي تنبنى على الطراز الأندلسي في 1337، واللي يزوروه يوميا العديد من الزوار والسياح. لحقنا للنهاية تاع الرحلة تاعنا تاع اليوم. ابوني وريمايند باش نكملوا الرحلة اللي بديناها كيف مع شخصية جديدة وأحداث جديدة.